أبوال، يعني شرف الله قدركم، أبوال الإبل الآن فيها مكونات كيماوية الآن تصلح لكثير منه. فقد أعطيتكم يعني 15 سنة من السرعة في البحث، فهمتي؟ يعني سهلت لكم الأمور. يعني الحقائق التي ستسمعونها 2025 لو بقينا حيين عليه، الأعمار بيد الله، فهي حقائق الآن تسمعونها. السلام عليكم الإخوان والأخوات. فيديو جديد. موضوع الفيديو يمكن كنتكلم عليه الدكتور محمد الفايد أكثر من 20 سنة، تلقى عليه انتقادات ومازال هذه الانتقادات كاينة. غنحاول في هذا الفيديو نهضر فيه بلا ما نجبد لا قرآن لا سنة. بأن حديث العلاج ببول الابن لا أعترف بصحته، لأن البول وشربه ضد الفطرة السليمة، لا حديث الفطرة السوية، وإساءة للإسلام. هذا ملحد، هذا اللي يقول الكلام هذا ملحد زنديق. وفي نفس الوقت ما نجبد فيه لا فلسفة لا علم اجتماع، لا داكشي اللي كان كيدار في القرون الوسطى ولا اللي مازال كيدار دابا، باش ما يقولوش لهذا الشعب نظيف ولا هذا الشعب نتين. Hippocrate, en 400 avant notre ère, est considéré comme le père de la médecine. Hippocratique étudie le volume, l'aspect, l'odeur, les altérations des urines. Ce domaine de la médecine, des heures de gloire même jusqu'au XVIIIe siècle. Médecin de l'empereur va y consacrer un traité en 7. هذا الموضوع ولا هذا الفيديو غادي نجبدوه بمصادر علمية بسيطة ونحاول نبسطوها مجموعين. عودة إليكم من جديد. أولا كنشكر الناس بزاف اللي تفاعلوا مع الفيديو الأخير على الدكتور الفايد. صراحة هذاك الشيء قليل اللي ممكن يتقال في الحق ديال الدكتور الأستاذ الفايد، ورغم كل ما يقال كيبقى واحد من القامات الكبيرة في المغرب، ومثلا إن شاء الله غادي نحاولوا نقربوا وجهات النظر. من بين التفاعلات اللي كانوا جاو على قناة الخبر، كان جاني واحد العتاب على أنه تكلمت على قناة الخبر. بالعكس، كان فقط مجرد ملاحظة. قلت لي أنه الشخص اللي مكلف قناة الخبر أنه ما قال، قناة دار الخبر أنه ما قال والو. فعلا على هذاك ما والو على هضرنا، واعتبروا هذاك الشيء غير روح رياضية ماشي مشكل، واعتبروا أنني أنا ما قلت عليه والو ديالي مع والو ديالو يعني التعادل. من بين الأمور الأخرى التفاعلات في الفيديو الأخير على الاقتراح ديال الإعلامي رضوان الرمضاني بأنه يعاود يتكلم مع الدكتور الفايد. بزاف الناس ما عجبتهمش هذه الفكرة، من حقهم. ممكن المهم الفكرة أنه ضروري يكون شي إعلامي آخر لتسويق الأفكار والمعلومات اللي عند الدكتور الفايد. يقدر يكون شي إعلامي آخر، يعني هذه القضية محلولة بلا ما ندخلوا فيها. ندخل للموضوع مباشرة. الموضوع هو شرب بول البعير بدون حكم مسبق. حاول تسمع بكل موضوعية وخلي كلام ديال هوبا هوبا إعاء خليه من بعد. نحاول نشرح لكم بكل بساطة شرب بول البعير. كل كلمة نحاول ندخل في التفاصيل ديالها باش تجيك الأمور بكل بساطة وبكل سلاسة في الفهم. ملي كنتكلموا على شرب، حيد من بالك كلمة شرب. نتكلموا على الاكستراكسيون ولا المستخلص. مستخلص حيواني أو اكستري دوريجين انيمال. بغض النظر على شنو هو الحيوان، هناك بزاف من المستخلصات من الحيوانيه او من اصل حيواني. ما ناخذوش هذه الفكره. كاين اشهر مستخلص اللي معروف في الطبيعه هو سم الافاعي. سم الافاعي رغم انه مضر، المستخلص ديالو يعتبر كدواء بزاف ديال الامراض، وعليها كاينه لا فارماسي ولا الصيدليه الرمز ديالها دايرين هذاك الرمز ديال الافعى. ممكن واحد اللي يبحث في الاساطير ولا في الامور التاريخيه يقدر هذه الفرصه يقدر يبحث لنا على هذا المصدر ديال هذا السامبول اللي كاين عند لا فارماسي. كاين بزاف الحيوانات الاخرى، كاين الحلزون او ليزيسكارغو اللي كيخرجوا منه مستخلصات ديال التجميل. كاين الحشره القرمزيه اللي كاينه دابا اللي دايره حاله في المغرب في دكاله ولا في بنكرير، اللي كتسمى هي لا كوشني راه معروفه عند الناس اللي كيديروا الليمون.
رغم انها مضره عندها واحد المستخلص، هذاك الماده ديالها اللي كتستعمل في المأكولات، في التلوين ديال بعض ديال كتستعمل في الكاشير، في النقانق، في بزاف الامور. كاين ما نمشوش بعيد، كاين النحل حتى هو العسل ديالو يعتبر مستخلص. زياده علاش الاغلبيه اتجهوا لهاد المستخلصات اللي من اصل حيواني، لان هناك واحد الامر اللي كيناقشوه بزاف الاقتصاديين، ما يسمى باقتصاد المعرفه، باختلاف على اقتصاد الثروات ولا اقتصاد تسكي ماتيريال. اقتصاد المعرفه انه بالعلم ممكن انك تطور الاقتصاد ديالك وتجبد بعض الامور اللي كاينه في الطبيعه. عقلوا على هذا المصطلح ديال اقتصاد المعرفه، مازال غنتكلموا فيه بزاف في هذا الفيديو هذا، وهو كتكون عندك بعض المعلومات العلميه من الطبيعه اللي كتحاول تخرج منها واحد المكون اللي يقدر يعاونك من بعد في الحياه اليوميه ديالك. هذا ما يسمى باقتصاد المعرفه. وعلاش لا، ممكن هذوك المعلومات والافكار اللي عند بزاف الناس ومن بينهم الدكتور الفايد، انه نقدروا نديروا بهم واحد اقتصاد اخر من نوع اخر. هذا الاقتصاد المعرفه في الدول المتطوره كيخدموا به في عده مجالات، ماشي بالضروره في مجال التغذيه، ولكن عده مجالات تقدر تمشي حتى المجالات ديال التسليح وديال الاسلحه. كيشوفوا ظواهر طبيعيه مدروسه بطريقه علميه وكيحاولوا يخرجوا منهم بعض الافكار وبعض الامور اللي كتنفعهم في الاقتصاد ديالهم. يعني كلمه مستخلص هي اللي نقدروا نستعملوها في هذا الموضوع هذا، بلا ما تاخذ الفكره ديال الشرب بانه نتانه وما الى ذلك. الكلمه الثانيه هي كلمه بول، وغادي تصدم فاش غتعرف انه الناس من قبل كانوا كيداووا بالبول البشري، وكاين هناك واحد النوع من المعالجه سميتو اليورين ثيرابي اللي منتشره وكانت منتشره من قبل. في بدايه القرن العشرين كان جون أرمسترونغ هو بدا في العصر الحديث، ما نتكلموش على العصور الفائته، في العصر الحديث بدا هذا النوع من المعالجه بالبول البشري. وما نمشوش بعيد، في الصين يتم هناك بحوث في بول الأطفال. لماذا الأطفال؟ لأن هناك ما يعرف بالخلايا الجذعية أو الخلايا ولا لي سيلول جيفينيل اللي كتكون أصلية في الذات، وحاولوا أنهم يطوروها ويبحثوا فيها في ميدان ديال الطب، ولأنه أخلاقيا لا يجوز أنك تأخذ خلايا من الأجنة. مشاو بعيد في استغلال بول الاطفال، لانهم وجدوا في بول الاطفال بعض الخلايا واللي كتسموا لي سيلول ايبيثيليال ولا جيفينيل، ومن عن طريقهم استطاعوا انهم يكونوا بعض الانسجه، وممكن انهم يمشوا بعيد في بعض الدراسات الاخرى. Ces cellules sont ensuite reprogrammées pour devenir indifférenciées et prendre la forme de cellules souches, multipliées à l'infini. Elles seront ensuite destinées à devenir des cellules du sang, de l'os, de la peau, du foie, des neurones. À l'avenir, ces nouvelles cellules différenciées pourraient être transplantées de suite ou congelées pour remplacer un jour nos cellules malades. وحتى كيستغلوا حتى هاد البول بصفه عامه حتى للصغار وللكبار في استخراج ماده الفوسفور. كتعرفوا ان ماده الفوسفور هي محتاجها النباتات، وكتعرفوا ان الموارد ديال الفوسفور هذوك الصخور التراسبيه ديال الفوسفور في العالم كامل كتزول وما عندهاش واحد المدى طويل انه واحد يعول عليها. Un avenir proche est de recycler le phosphore de notre urine. Mais pour pouvoir utiliser le précieux liquide comme engrais, il ne faut pas qu'il ait été contaminé par nos excréments ou évacué par l'action de la chasse d'eau. لذلك هنا فين كيجي اقتصاد المعرفه، يستغلوا هذاك مصدر الفوسفور لانتاج امور اخرى. ونزيد ناكد لكم ان هناك كاين في الصيدليات بعض الادويه اللي هي منتوج ولا مستخلص من بول الاحصنه، وخصوصا انثى الحصان او انثى الخيل الحامل. Le prémarin est un médicament destiné au traitement de la ménopause. Sa production actuelle nécessite le PISA quotidien de 75 000 juments pleines. من بين هذه الادويه هو البريمارين. البريمارين هو موجه بالنسبه للسيدات اللي كيقربوا لسن اليأس او المينوبوز. هو فيه مجموعه من الهرمونات واغلبها هو الاستروجين، وهذا الشيء كيساعد التغلب المراه في حاله
المينوبوز أن التغلب على بعض الأعراض. يعني تخيلوا معايا هذيك المعاناة وهذيك الأعراض اللي كتجي للسيدات في المينوبوز. احنا بالنسبة لنا الرجال غير مدة أسبوع قطعوا لنا القهوة وقطعوا لنا الكرة كل شيء بغى يحماق، فما أدراك بواحد الظاهرة فيزيولوجية عند النساء. يعني ناخذوا غير مجرد مقارنة بسيطة أهمية باش تجرد من شوية الأنانية وتعرف أهمية هذه الأمور، واخا عن طريق اكستري انيمال وبالاحرى بول من حيوان ما. دابا نجيو للكلمه الثالثه وهي البعير. لماذا بالضبط البعير؟ دارت مجموعه من الدراسات وكل شيء غادي تلقاه في الوصف بالمصادر ديالو. Biologique, issu d'un animal vivant dans le désert, ont le système immunitaire le plus résistant de toutes les espèces animales tenaces à toute infection. دارت دراسات واكتشفوا على انه داروا واحد الدراسه على مكونات البول ديال البعير بالمقارنه مع البشر ومجموعه من الحيوانات الاخرى كالبقر والاغنام، ولقاو انه باش كيتميز بالغنى ديالو بالاملاح، بعض الاملاح المهمه وكذلك بعض الجزيئات الفيزيولوجيه. Après 2 années d'investigation et en examinant les effets sur une variété de types de cancers humains, nous avons trouvé qu'il y avait en effet quelque chose de présent dans l'urine de dromadaire. Ceci, quelle que soit leur alimentation. الخلايا السرطانيه. ملي كنقولوا خلايا السرطانيه هي واحد الخليه اللي كتكاثر بطريقه غير طبيعيه. لقاو هذه البحوث موجوده، لقاو انها هناك تاثير على نسيج هذه الخلايا. Et le dromadaire les produit de manière régulière. Nous avons trouvé que certains éléments présents dans les anticoagulants du dromadaire ont un effet très puissant qui empêche les cellules cancéreuses de produire des vaisseaux sanguins. ماشي فقط تأثير على هذه الخلايا السرطانية، لقاو حتى أنه عنده بعض الفوائد في عدم انتشار البكتيريا أو تكاثر البكتيريات وحتى الفطريات أو السبوريلاسيون ديال بعض الفطريات. Et en milieu réfrigéré, pendant des années, sans contamination, sans bactéries. L'urine de dromadaire permettrait donc également de soigner de nombreuses maladies, comme ici cette infection bactérienne de la peau. وكاين موجود على الساحه بعض الادويه اللي اباس ديال هاد بول البعير اللي كتاثر على هاد التكاثر البكتيريات وكتستخدم ككريم او كزيوت الشعر. Déjà présent dans nos armoires à pharmacie, incognito. L'urokinase, un produit qui dissout les caillots sanguins, est déjà fabriqué à partir de protéines d'urine. Mais aussi des cosmétiques ou encore des shampoings ou des rouges à lèvres contiennent des dérivés d'urine comme l'urée. هنا عاوتاني كيجي اقتصاد المعرفه، كيفاش الناس يستغلوا هذه المعلومات وهذه الفائده في انهم يديروا بها واحد الاقتصاد. وكنرجعوا دائما كنرجع نقولها، هذاك اللي كيقول لك لارجون n'a pas d'odeur، ان لارجون n'a pas d'odeur. بزاف الامور المقززه ممكن واحد يخلق بها اشياء مهمه في الحياه وممكن ينقذ بها الحياه ديال اشخاص اخرين. في امريكا براز البشر يستخدم في علاجها من واحد البكتيري. كذلك في الميدان الاقتصادي والميدان الفلاحي يستعمل هذا البراز هذا ديال الحيوانات كأنغري او كمغذي عضوي. بعض الدراسات كتبين على انه هذا البول ممكن نستغلو كبترول او كبنزين لتشغيل السياره. يعني هذه الامور كامله خصنا ناخذوها بهذا الشكل اقتصادي، يعني معرفه وتقدر تؤدي لنا لواحد الاقتصاد. باش ندخل معكم مزيان في التفاصيل، هناك تجارب دارت ان فيترو او تجارب في المختبر وبينت على نتائج مبهره. بينت على انه كيحارب مجموعه من السرطانات، انواع ديال السرطانات. كذلك بعض التجارب بينت على انه كيحارب امراض ديال الاستسقاء
دارت من طرف بعض العلماء وبعض الدكاتره، من بينهم فاتن خورشيد، ومن بعض الدكاتره في امريكا، حول مجموعه من انواع السرطانات. طبيعه الحال الدراسات المختبريه لا تكفي، لازم دراسات على الحيوانات، ومن بعد دراسات على يكون واحد ليشونتيون ريبريزونطاتيف. دارت دراسات على بعض الامراض، ماشي كاع السرطانات، على بعض الامراض. داروا مقارنه بينه وبين الدواء ديال الفورساميد في علاج مرض الاستسقاء. يعني هناك مجموعه من المعطيات، لازم طبيعه الحال لازم انها تكون دراسه اخرى معمقه، يكون واحد دراسه احصائيه لهذه النتائج باش تخرج نتيجه مهمه. للتاكيد على واحد الامر، كنا قلنا في الاول بعض المعلومات على هاد لي زيكستري ديال بول انثى الحصان. استهلاك هذاك الدواء يؤدي بعض المرات الى اصابه بسرطان الرحم. هنا فين كيبان تدخل الطبيب، لان هذه المعلومات وهذا الشيء كامل الا ما كانش بمعلومات اخرى من تدخل الطبيب لا تساوي شيئا. يعني هنا فين خصو يكون هذا التقارب بين هذه المعلومات وهذه الابحاث اللي كاينه، وبين ضروري استشاره. حتى النحل الدواء ديالو شفاء لكل الامراض، ولكن اذا تعطى بطريقه غير مضبوطه للمرض السكري ولا مريضي السكري يقدر يسبب لي مشكل. في خلاصه الامر اللي بغيت نختم به هذا الشيء كامل، هناك معلومات مهمه ومفيده اللي متواجده عندنا، وتبارك الله الدكتور فايد كيعطينا لا سخي في هذه المعلومات. ومن هذه المعلومات ممكن اننا نطوروا راسنا ونفكروا في واحد الاقتصاد اللي غادي يجي من بعد. راه كان سابقا كان حتى واحد ما كيفكر انه البينيسيلين غادي يخرجوا منه البينيسيليوم كهو فطر يخرجوا منه واحد المضاد حيوي اللي هو من اشهر المضادات الحيويه. كان اللي ما عارف شنو هو البينيسيليوم واحد الفطر او واحد العفن، يعني واحد العفن اللي كيبان لنا حتى واحد ما كان كيتصور انه غادي يخرجوا منه واحد المضاد حيوي. يعني هذيك المعرفه عندنا ممكن اننا نتجنوا لنا اقتصاد ونفكروا بعيد هذه المعلومات اللي عندنا. ثاني حاجه خصنا نفكروا الحلول اللي كيقترحوها هاد الناس هادو، لانه ملي كنهضروا على السرطان خاص واحد يجرب شخص عنده في العائله ولا من الاصدقاء ديالو مريض بالسرطان. ملي كنجربوا المعاناه ديال المراه في سن اليأس، خاصنا صراحه هذا الشيء ما يعرفوه غير السيدات. يعني الحاجه الثالثه باش نجمعوا الخلاصه ديال هاد الامرين، اقتصاد المعرفه ومراعاه المعاناه، وهو التاكيد. بطبيعه الحال ضروري خصو يكون تاكيد من عند طبيب ولا دراسات تكون مؤكده. واللي غيقول لك انه هذا البول البعير ممكن انه ينقل لك امراض او فيروسات، حتى حليب البقر الا كانت البقره مريضه وفيها امراض راه ممكن نقل لك هذا الشيء. يعني مازال هناك بحث، مازال هناك دراسات، ما كاينش شي حاجه مؤكده. هناك فعليا بعض النتائج اللي كتبين على هذا الشيء، لازم الاخذ بهذه النتائج وزيد البحث عليها. ضروري خاص تقارب الاراء، معلومات على تاكيد. يعني انطلاقا من هذه المعلومات كامله، واش مازال كتشكك في الكلام اللي كيقول الدكتور فايد؟ هذه المعلومات اللي حاولنا نقدموها بهذه الطريقه هذه. الجواب ديالك كتبوا لي، خلي لي في التعاليق. الى عجبك الفيديو ما تنساش اللايك والاشتراك باش يوصلك الجديد، وان شاء الله غادي نواظبوا على هذه المجموعه من الفيديوهات اللي كتزيد تاكد بعض المعلومات اللي بزاف الناس كتبان لهم خاطئه، ولكن راه هي صحيحه، خاص فقط التاكيد ديالها بطريقه اخرى. خليت لكم خير وتبارك الله.